إبراهيم قرعبي كاتب صحفي تخرج من جامعة الجزائر كلية الإعلام، وواصل دراسته العليا في قسم التاريخ وتخصص تاريخ الثورة الجزائرية. ولد عام 1962 شرق الجزائر العاصمة. يعد إبراهيم قرعبي من شعراء جيل الثمانينات، حيث عرف باسمه الأدبي الحاج إبراهيم قاسم، وله في هذا المجال 6 مجموعات شعرية، وهي لحن الخلود، رباط الخيل، شهادة ميلاد، نزيف الذاكرة، الزيتون يحضن غصنه، مواويل غزلية. وكان الشاعر قد شارك في العديد من الأمسيات الشعرية خلال مختلف الملتقيات الأدبية، كما نشر في عدة جرائد ومجلات أدبية جزائرية وعربية. وقد اشتغل في الصحافة وانشغل بها، وخاصة الصحافة المكتوبة، حيث ساهم في تأسيس العديد من الصحف الإخبارية اليومية، ومنها جريدة الجزائر، اليوم، والحوار، وصوت الأحرار، والمحقق، والأخبار، والشروق اليومي، حيث تقلد في العديد منها منصب رئيس التحرير، وكتب في العديد من الأنواع الصحفية من خبر وتحقيق واستطلاع وحديث وتعليق. وقد برز في كتابة الافتتاحية والمقال التحليلي والعمود الصحفي بعد تجربة إعلامية ثرية. نشر سلسلة من الإصدارات التي توثق أعماله الإعلامية، خاصة في مجال الصحافة المكتوبة، ومن ذلك كتاب كلمات عابرة، الذي يضم بعض مقالاته الصحفية في الشأن الإعلامي والسياسي، والذي صدر عن دار الغرب، والذي كتب مقدمته الروائي الجزائري الكبير المرحوم طاهر الطعمي. على الصعيد السياسي اقتحم إبراهيم قرعبي العمل البرلماني، حيث انتخب نائبا بالمجلس الشعبي الوطني خلال الفترة التشريعية 6 الممتدة من 2007 إلى 2012. كما تولى في هذا السياق منصب مقرر لجنة الثقافة والاتصال والسياحة، وهذا ما جعله يترك بصماته في القانون العضوي المتعلق بالإعلام. ألفية الجزائر هي آخر ما نشر الشعر، وهي ملحمة شعرية تتألف من 1000 بيت تتغنى بتاريخ الجزائر وجغرافيتها. وقد أصدرتها وزارة المجاهدين في الذكرى 60 لعيد الاستقلال والحرية. وقد لقيت تجاوب الكثير من الأوساط الأدبية في الجزائر، وبعدها ويعدها الدارسون الإلياذة الثانية بعد إلياذة الجزائر لشاعر الثورة الجزائرية مفدي زكريا. هذه نبذة موجزة عن تاريخ الحافل لشاعرنا إبراهيم قرعبي. بطاقة هوية الألفية. الله أكبر، الله أكبر يا جزائر أكبر، الله أكبر، قد دعاك نوفمبر. إنا سمعنا في الجبال مناديا، يا شعب حيا على الجهاد ستنصر. صوت يجلجل في السماء ولم يزل، يا ويله من بطشنا المستعمر. إن الرصاص به الخلاص لأنفس، إن الرصاص به الخلاص لأنفس، هيهات من غير الفدا نتحرر. يا نفس لم نخلق لكي نحيا هنا، هيا فموعدنا هنالك كوثر. مهلا رويدك يا فرنسا، إننا نحن الحساب ويومه والمحشر. يا موت أقبل، هل تراك تخافنا؟ عجبا إذا ما نحن نقبل تدبر. إنا صنعنا الجسر من أرواحنا، والنهر من دمنا، فرحنا نعبر. هذه جهنم فتحت أبوابها، نحن الوقود لها إذا تتصعر. النار تلفح لا نبالي باللظى، تشوي الوجوه ولم نكن نتأثر. لك يا جزائر يا تراتيل الصلاة، هذه القصائد من أناشيد الحياة. ونحن ما زلنا نعيش أجواء فرحة الاستقلال، لابد أن أقرأ بعض المقاطع للذكرى وللشهداء وللمجاهدين.
الشمس تشرق فوقنا وتباهي، الشمس تشرق فوقنا وتباهي لتضيء بالأنوار كل جباهي. الله أكبر والقلوب حناجر، الله أكبر والقلوب حناجر، شكرا سجدنا كلنا لله. يا فرحة استقلالنا دومي لنا، يا بسمة ارتسمي بكل شفائي. اليوم عيد والصبايا هاهنا، والزغردات تموج في الأمواه. اليوم عيد والزغردات هاهنا، اليوم عيد والصبايا هاهنا، والزغردات تموج في الأفواه. كل يغني هاهنا مترنم، كل يغني هاهنا مترنم، كالجدول الرقراق في الأمواه. وإذا البلابل صداحة، وإذا البلابل فوقنا صداحة، لا من أنين، لا من أنين من فم الأواه. لقد انجلى، لقد انجلى ليل طويل جاثم فوق الصدور، فلا صدى للآه. لان الحديد لنا، لان الحديد لنا، فكان لباسنا، فإذا الحديد يذوب مثل مياه. لك يا بلادي في الصباح بشائر، يا الصباحات الجميلة واهي. أمحمد، أمحمد عادت إليك جزائر لله، ولتفخر بنا وتباهي. لك يا جزائر يا تغتيل الصلاة، هذه القصائد من أناشيد الحياة. نجم تلألأ فوقنا وهلال، نجم تلألأ فوقنا وهلال، بالعيد هلا وعيدنا استقلال. هلت علينا في البلاد بشائر، تزهو الصبايا يزدهي الأطفال. ولقد أتانا اليوم يوليو ضاحكا، يمشي الهوينا حولنا يختال. هذا شعاع الفجر نفتن خيطه، يا مجد قد مدت إليك حبال. الشمس تطلع، الشمس تطلع والليالي تنجلي، بالنور تشرق في الصباح جبال. قسما برب النازلات، قسما برب الشاهقات، جبالنا حتى ولو زالت فليس نزال. بئس الحياة نعيشها في ذلة، لا الذل ظل لا الظلال ظلال. هذه السلاسل في اليدين تكسرت، وتحطمت في جيدنا الأغلال. إن على الهامات نرفع راية، قد زينتها نجمة وهلال. هي راية خضراء تعلو فوقنا، وكذلكم تخضوضر الآمال. لك يا جزائر يا تراتيل الصلاة، هذه القصائد من أناشيد الحياة. العيد عيدك يا جزائر زغريدي، العيد عيدك يا جزائر زغريدي، عيد الكرامة والفدا والسؤدد. عيد سعيد، عيد شعب ثائر، بشراك هذا اليوم يوم المولد. نسترجع اليوم السيادة كلها، عجبا لنا من مارد متمرد. ولقد سمعنا واستجبنا للندى، ها نحن جئنا كلنا في الموعد. بالأمس صرنا لا نبالي بالردى، إن وهبنا الروح من أجل الغد. لا صوت يعلو، لا صوت يعلو فوق صوتك في المدى، ولتسمعين يا جبال ورددي. نسترخص الأرواح في أوطاننا، إما حياة أو ممات فاشهدي. كلا فإنا لن نقول لغاصب، ولتعطني حرية أطلق يدي. الأرض عرض لا تباع وتشترى،
بدمائنا نسقي التراب ونفتدي أنت الجزائر، أنت الجزائر ما وجدت لغيرنا، والله أوجدناك لو لم توجدي، أنت الجزائر ما وجدت لغيرنا، والله أوجدناك لو لم توجدي. لك يا جزائر يا تراتيل الصلاة هذه القصائد من أناشيد الحياة. هناك نص يتحدث عن بوزقة، هذا النص أنا كنت صغير جدا، ربما في المتوسط أو الثانوي لا أذكر جيدا، كنت واقع في إليادة الجزائر، وجدت المرحوم كبيرنا الشاعر الثورة قد تغنى بكثير من الجبال، ولكن حزت في نفسي أن لا يكتب عن بوزقزة، لذلك خصصت بوزقزة بهذا المقطع. بوزقزة بوزقزة أنت الصديق الأصدق، يا أيها الجبل العظيم الأزرق، تجري بواديك تجري بواديك الدماء زكية، تجري بواديك الدماء زكية، عجبا لها ما إن تزال ترقرق، يا أيها الطود العظيم بأرضنا، يا أيها الطور العظيم بأرضنا، من منك يدنو لا محالة يحرق، ذاقت فرنسا منك نارك ويلها، يا ويحها لم تستطع تتسلق، هذه جهنم يا فرنسا فادخلي، هذه جهنم يا فرنسا فادخلي، ولقد تفتح بابها لا يغلق، لا من عصافير، لا من عصافير تزقزق ها هنا، لا من عصافير تزقزق ها هنا، بوم هنا وهناك دوما تنعق، لا من نسور أينها كانت هنا وهناك في قمم الجبال تحلق، قد كاد من مكر، قد كان من قد كاد من مكر تزول جبالنا، يا للعجائب لا أكاد أصدق، قد كاد من مكر تزول جبالنا، يا للعجائب لا أكاد أصدق، أخشى الذي أخشى أن يسوى بالثرى، إني أكاد كمثل موسى أصعق. لك يا جزائر يا تراتيل الصلاة هذه القصائد من أناشيد الحياة. ها قد تجلى الله للأوراس، ها قد تجلى الله للأوراس، سبحانك اللهم رب الناس، الله أكبر بالجهاد تأذنت، وليخرس الناقوس في الأجراس، الرب كلمنا وأنزل آيه، فهلوم فالميقات في الأوراس، الله قد أوحى إلى شهدائنا، يا للدماء تخط في القرطاس، يا للشعارير الجميلة فوقنا باتت تضيء الليل بالنبراس، ما للسماء على الرؤوس تشققت، كم من شواظ أرسلت ونحاس، قد زغرد الرشاش في فوق جبالنا، قد زغرد الرشاش فوق جبالنا، وتكلم البارود في الأعراس،
هذه الجبال ندكها بنعالنا، هذه الجبال ندكها بنعالنا، تغدو كثيبا لم تعد برواسي. ما نحن إلا كالجبال توائم، ما نحن إلا كالجبال توائم، هذا عميروش أخو الحواسي. إن الجبال نحبها وتحبنا، ليس الجبال عديمة الإحساس. لك يا جزائر يا تراتيل الصلاة، هذه القصائد من أناشيد الحياة. عيد الضحايا، عيد الضحايا والأضاحي أنفس تصاعدت حرية تتلمس، تتضوع البارود، تتضوع البارود منه روائح. لا لم نعد من غيرها نتنفس، نحن الشهاب الراجمات بليلنا، بل إننا نحن الجواري الكنس. إن الجزائر أرضها عربية، يا ويحكم هيهات لا تتفرنسوا. لا الخبز بالإنجيل يبدل ديننا أبدا، ولم يك شعبنا يتجنس. لا من مساواة ولا حرية، بئس الأخوة والشعار منجس، بئس الخيانة في البلاد مثقف، عجبا لشيطان رجيم أخرس. باع المثقف للعبيد ضميره فاستعبدوه ولم يعد يتحسس. لا لم يكن أحد سوانا ها هنا، نحن الأولى كنا وكان النورس. كنا ولم يك في الجزائر غيرنا، والمجد للشهداء مجد أقعس. لك يا جزائر يا تراتيل الصلاة، هذه القصائد من أناشيد الحياة. طبعا لا ننسى جيشنا الوطني الشعبي، سرير جيش التحرير الوطني، كان لابد من وقفة أمام هذا حامي الحمى، وكان للشرف أن هذه المقطوعة الشعرية قد رددت في الكثير من الثكنات العسكرية السنة الماضية وهذه السنة بمناسبة عيد الاستقلال. الجيش أسد رابض حول الحمى، الجيش أسد رابض حول الحمى، يا ويل من نحو العرين تقدما. ما أروع الرشاش في نغماته بين الجنود، ما أروع الرشاش في نغماته بيد الجنود، إذا الرصاص تكلم عند الحدود نرد كيد المعتدي ونذيقه سوء العذاب جهنم. قسما قسما سنحفظها لآخر قطرة، قسما سنحفظها لآخر قطرة، تسري الجزائر في العروق كما الدماء. نحن الرجال الواقفون ولم نزل، لن ننحني أبدا ولن نستسلم. من برنا من بحرنا من جونا جند تنزل كالصقور من السماء، من برنا من بحرنا من جونا جند تنزل كالصقور من السماء. يا كعبة الأحرار في إفريقيا، يا كعبة الأحرار في إفريقيا، الركب قد شد الرحال ويمما، قد هلل الجندي في ساحل الفدا، لبيك إني قد أتيتك محرما. الفأس مثل البندقية في يدي، يا ويلكم تبت يدا من هدما. يا جيشنا أنت السليل لجيشنا، قد عشت يا شبل الأسود مكرما،
لك يا جزائر يا تراتيل الصلاة، هذه القصائد من أناشيد الحياة. طبعا كلكم تعلمون أنه مارس هو شهر الشهداء. مارس لا نمر عليه مرور الكرام، مارس استشهد فيه الكثير من الشهداء وفيه كان عيد النصر. يا مارس، يا مارس الشهداء إنك مغرس، يا مارس الشهداء إنك مغرس، يا مغرس الشهداء دونك أنفس. يا بذرة الشهداء في أوطاننا، إن الشهيد إذا سيام، يا بذرة الشهداء في أوطاننا، إن الشهيد إذا يموت سيغرس. خفف خطاك فربما تحت الثرى، خفف خطاك فربما تحت الثرى، ما إن تزال ضحية تتنفس. هذه السنابل في الحقول جماجم، هذه السنابل في الحقوق جماجم، لا تنحني لا تنحني هيهات فيها الأرؤس. هذه السنابل في الحقول جماجم، لا تنحني هيهات فينا أرؤس. ما الورد ما الأزهار تعبق فوقنا، إلا نسيم من شهيد يعطس. يا أيها الشهداء في غسق الدجى، أنتم نجوم في النهار الأشمس. يا أيها الشهداء في غسق الدجى، أنتم نجوم في النهار الأشمس. إن الشهيد نجله فترحلوا، من كان يبخل بالترحم مفلس. إن الشهيد نجله فترحموا، من كان يبخل بالترحم مفلس. نعم الشهادة بالدماء تخضبت، نعم الشهادة والشهيد مدرس. لله درك يا شهيد، فإنني هذا يراعي في جراحك يغمس. ولتحفظ عهد الشهيد، ولتحفظ عهد الشهيد وربكم، هذا يميني واليمين مقدس. لك يا جزائر يا تراتيل الصلاة، هذه القصائد من أناشيد الحياة.